نحواج غد هضروا، نحواج غد ولهض، وين يحواج نحلوه ربي كتشتنا لض تسحلو، وين يرجع ربي الجواب صغور كيش تتجوفض ساكين، خاطرهم منا غد الحنانين كذا رحمك وتجدر راوي، ربي ندوكل نزول نمر سيسم المسيح ربي ذي توقف اليد الروح مافون يقصد ندي الصخر في الامور، وانا ندهب ربي ذا من المسيح دي الزلوم كان كي ربي نزول سيسم يسوع المسيح. امين امين. Donc oui, tu marques pour donner le titre, c'est le chemin de la croix. Avrid ou Midaï. Certainement, nous le ferons dans le message au Boignan, la croix, la thève ou Midaï Gillan. Maintenant, on se dit que في غير واش تجيني غير ما يدد على حسب واش تجيني وقبل كلش مكاين وسلم ذاكيه دونك تصبح تجيني نفرق فين انا احرش الدماغ سي النوفو تيستامون l'exemple de المسيح ou l'exemple de Jean-Baptiste. L'après-midi, il y aura أحرش والسين الدماغ سي l'Ancien Testament كنا نسمي كثير بك l'ancien et le nouveau دي سين تونا بنوفريد يشوفون روم على سيد ربي. امين. اي قبل كلش واش قاعدين مثلا غيفكد اسم كثير يوثا كنا تمثلت انا يدار ما كاين دي هضر نسا نجمع ذي مايو انت سيتي جوست باش دير غير انتروداكسيون مي ما كاين دي هضر ربي اون ميم طون يلي يهضر يد يديني في كنا فوز طاس بلاش شي كطاس تقول سي سان ديجا تزوزو تلقي تمثلت يعني كي يدار تعيشي ازال 40 سنه 33 مي قبل 40 سنه هذه ان طون دو ديبرسيون هاتينتو شارينس اقامو ميسا ديال ولد يلو دونك يزمر هذا يسقدسيس يشينيس عند تلون وزمر هذا يتفيس لا بروينس دونك ما يقنا كاين غادي لاز غادي وانت سيمان سي اون بروا يسقد النظام الى غرسيو النظام دونك يتوال فراجيليزي دي تمثل كاين غادي يساوض يسعى سيني بدل اثني اختار يغي ouvrir à des suicides ديمت il pourra plus survivre إلا ouvrir والسين يوعر مليح ما ناخذ فريد السلاح هذا شو يخدم هذا يرزق موميس هذا يرزق روزرو وهذا يرزق الشيرنيس روزرو أمي يقول بلا شيرن بلا أقامهم وهذا سنشو كي شارينس أما ناخذ بو دو 5-6 mois هذا يخلف هذا يقول الشيرنيس جديد أقاموا منهم دا جديد وهذا يسعو شعر دا جديد وهذا يوال سلجه دا جديد ويرني تعيشي غازال 30 سنة زيادة دونك يسعى 30 دو شوا أثني خدم إذا يشوف أن مليح ثودرت المسيحية المسيح جامي يفكاد الأمور كاين سهلت معيش تعيش تفرح كان ما نقول لك ديك السلمذ يفكاد الأمور إنك هثان أفريد نسلك ذا فريد يوعرن Et un verset clé de partage عندك يدينا ذي يوحنا 15 واحد صدرت مزور 8 سنوات مدي هضر المسيح في القم انك اين الزا ما دمغي مقبول لوان الا قادي القم ما يفاد اين الزا دوير فكيه هذا رون فيرسي je suis le vrai cep et mon père est le vigneron. Et tout sarment qui est en moi qui ne porte pas de fruits, il le retranche. Et tout sarment qui porte du fruit, il l'émonde afin qu'il porte encore beaucoup plus de fruits. إنك إن كنت ترى كل وين نسي كمنينو. إنك إيش يميل بيان الفكية شو تخدم؟ هذيكس. مي إيش يميل دي بالفكية شو تخدم؟ هذي القم. إذا القم نجوار نكمل مليح وما تكسرني. ذا شيء خدم يسوع المسيح كسر مدينس. Si on doit un passage de Simet Femme, oui, en même temps, ça ramène de Matthieu 10. قبل يكماسي ماتيو 10 المسيح ماتيو 9 ثقر النف يكماس عندي قرن مثلا اثنتم جرام قرث ميخصني قداشن الى انسو افف تمغرا ودشيا انت تيمانسي قداشن شابيتر 10 المسيح اقترض ان المذنيس لي 12 ديسيبل اسميسن لي زابوتر يثقر 10 الفيرسي يثقر 10 الفيرسي 37 et 39 يفكيز دي لوا لقديش افون ذي وضع ثقرا لي كونديسيون يفكيز نبيا خدشن سند روحن
ما راح نتونا كيس التاويل نروح نتوقف لنا نروح نثودرين خاص ما وهنت اذكي من الشغل مي على فان وزندنا راه تريوسي ما تبنوا ما خامن وزندنا في لوطو دام طوموبيلات وزندنا راه تودر تسهيل تقول ما تموشام من ناس توقهر إذا قال الناس توقهر الناس تروم الناس كي تروانك التروم هو الناس ما إلا سيد هذا توث ولا قداشيس هذا توث et les versets qui de Matthieu 10 37 39 celui qui ne prend pas sa croix ne me suit pas n'est pas digne de moi et celui qui conservera sa vie la perdra mais celui qui perdra sa vie à cause de moi il la retrouvera. يعني كيبويد الحال هي اليوم دينا غادي يرفد ماذا كايس الماد لي 12 اريشيا لي 12 ابوتر بار اكسيلونس وقبل لي 70 اف كاين دي ناس تخدم ما تخدم ما نحصل شوز اتسنع ثاثب كنا ثاثب كي ناس تاع بما ميداكي ارابع نك إذا وين يحمل مفاس يماس كثر ونك وين ياكل راه يدو يدي وين يحمل نميس صمتوثي سراوي سترونك وياكل راه يدو كيدي وين يحمل الغير en dehors de moi ne pas dire de moi Jésus il a tranché les choses يقسم داكي انك ودو سيغرا داوير لهنا اكن تغلم مي وساد الضوء الشقاق الامور يسد يديك زرو لونا هذا الشق لونا اي غار كنا دي زرع لا سومونس دو في كنا زوكا نتوحدث وكنا زوكا نتوحدث اي نحصى باش نخدم انت دي يوحنا 12 يقول لنا اون رابور واش تاكي انك وسد ربي مك مازال كفاس المد يوحنا 12 انك هو سند غورس كالا لي كراك لي كراك يقدو سند غورس وسند مكن لي فاريزيان في لا ديسيزيون اثناء 12 يسد ابري لو 11 لو 11 شي ران يحيد ما شمس لازار اذا 12 انك لي فاريزيان طفل قرار اثناء ميدو سن لي كراك غورس دي تكتي لي كراك شو قلان دونك المسيح يجيب داطاس الغاشير يموشع اللي وقتني اون غريس دي الوقت ندا لان ويدي السنه نهضرون دونك شو لا مارشي ها لان كروز وراتر تحوج الغاشير جبدن الغاشير اي سا فوزي ان تروك ديمونسيباسيون الوقتني كوم سنس المسيح يخدم يحرش يجمع الغاشير يسلم بك معناتها نغن وسند تخدمن تاويل بلا شك كل ثوره ثاوي الميغراسيون وسندي قالك تزرن انت روح عرفتني ما قال مانا قندو سندي قالك غورس انت يعقل انك ثوره هذا اللوان هو اللوان وفريد الموت تسدي بروبوزيسيون دو ساليو اديرول انت لا شوازي دو مورير لو شومان دو لا كروا دي جون 12 il a le passage que vous avez là نفرق ensemble وكنا نقيم dans le sens du texte donc je balance entre Matthieu 10 ou Jean 12. Hein. Quelques Grecs du nombre de ceux qui étaient montés pour adorer pendant la fête, quel est le scène d'Abden de l'Octinir Tmara, سنظل المسيح عندكم verset 24 المسيح ما كاين يزدنا نتنو سند كزرن يرا يزند سيدت او ندينير مي لا كدينا لو غران دو بلي قاكيرذ يغلي القاع مي مثلا هذه كم ذا وحيد مما إلا يموت أديوي غطاس من الفهية. Si le grain de blé qui tombe en terre ne meurt, il ne peut pas porter de fruits. Mais s'il meurt, alors il porte beaucoup de fruits. Et les hommes des Colossiens de Chidikar, normalement, nous sommes ressuscités. Et nous avons dans la résurrection, nous avons d'abord le mot. تدون الامور هو سواء بلا شك هذا مسحات تدها حلاوث بلا شك نلحون نكمون تيمغور مي مدي بوضلوان انفاس l'adolescence انا شي chose sérieuse c'est là où Dieu commence à être plus sérieux encore la vie est encore توعر ما كنا نقاذ mais كنا نقول plus utile pour le royaume de Dieu كنا نصلح اكثر واكثر يتكلم سيد ربي اذا مش خدم المسيح ذاكي chapitre 12 Jean انك
إنكس اون فرونسي إنك بك لامينس توقهر داخل داخل أنت سوفرونس خاطر يبدلون الموت et après le mout en face de lui il se laisse dire le Messie est supporté mais va on dit بك يعقض يسفرير أمد الشعربين الملكي سيعاون من الزاليتيس مد بودلون يعقل فرد الموت ما نسوي كان قال زعما سيبورتر لا تاف زعما سيبورتر مثلا زعما سيبورتر لي بروبليم يسهل من بعيد مي مد بودلون فاس فاس لا مور لي شوز شونج تبديل السواعث خاطر توال كونكري توال فيزيك اي نيك يخفيو يتوقهر داخل يقرح يناس ما بابا مين هو ما كتسبعضاش تاكي مي يوغال لا ديسيزيون تو دو ميم ماشي كنبغيها كنبغيها que la volonté de Dieu soit faite كاين الزران غادا que la volonté de Dieu soit faite اللي بغينا ربي غادي يتوكمل ذاك كيتقرا حيثبت ما إلا نسمح أن نجي بغينا ربي غادي نكمل خاطر اللي بغينا ربي غير مثلا ماشي كنا تقرا توار السويح شاك فوا مي اللي بغينا ربي سي توجور لا مور بو كليي ريزوركسيون اللي بغينا ربي توجور هذه سوى مثلا الموت كنا نداوي حقو خاطر انا كاين لنا الدنيا تاكينيا يركع سيدي ربي صليح راه غتقول لنا ربي يمعينا راه غتقول لنا ربي دونك يبود الحال انا كاين لنا بومذان الا قد يمث كنا ربي ديفك خير وخير ليكزومبل تيبيك يديف كان المسيح وينك سلمذ يروح على 20 طون ابري تو سويت ابري شابيتر 11 وسنت كرين المذن المسيح قال مثلا جون باتيست شيا دورك باسكو تفضل الحبس اغرى تفضل الحبس باسكو ند ثيدت باسكو il a osé être vrai avec Hérode et Oxymtothis il a été condamné injustement il y a long مثلا من l'évangile de Hérodos Hérode il a يتقدريث et même il avait une crainte يومين ممكن يصغر ربي يديسهم ذا ناقيني مي نومبيش لانفلونس تمطوثيس تذكريت يبوث الحبس كل ما ولا الامور ادي تمطوثيس تذكريت يبوث الحبس اون بو با سو دير دير كيما بك ربي يوصى دي الامورينس هو كان تمطوث هيرود تانفلونس يا اركازيس ديال الحبس اي بورتون دا شي دهران الامور الحال اللي بغينا ربي نكمل مي يغروز بومدان تكتب بومدان سي با جوست سي با نورمال اضرب الدواسه سقرنا تنسي جون باتيسي كيقر ما يلثش نرجو ويا سد الصوت ثيثا يحزن جون باتيست اي بورتون ماشي من ولا جون باتيست يبدا مومون دوني باسكو اسمي مقر المسيح ياقليت وليدي شي عربي ياقليت ذا مسلك يا قليت ميس ربي اذا تيدي شهاده مزوارو اثاني زمرنا ربي غي تقسن دنوف مثلا مي يرجع غير الحبس اديس المسيح هذه دي سكسي الحبس اثير اونكور فوا لا ليبرتي بيسكو يسد ميس ربي يسد وليد يليدن يسد وليد اسرائيل سزمرتنا ربي غدا شو يخدم اذا ادي روح دي مانيرو دي نوتر خاص يكون صليت ادي سوفاس الحبس ترجو المسيح كي تجاوب ورسينا ذنك ورسينا ذويا إنس مقرث عيفانا حلال إذا رغال ولان الميتين حيال أرسس الجواب لا ميسيون بلا دشي عربي هذا الشيء يخدم دونك ارجون باتيست ميكساس اخبرني يزرا بلا شك وينا غير يسوع المسيح وينا غير مسلك ولا شويه نظن اسك المسيح يسيك جون باتيست الحبس اسكي زمباله تدي سكسي الحبس نغالها اسكي لا في البوفوار اسكو كون دي زاليفا باش يتجاوب توجور هندي سوفا نغالها مي غين يفازن يسوع المسيح يتعقل الوقات تقول ما تصل ليزيفونجيل اضروا عن ايفينمون وليو ادي يخدم الامور اللي يكمل لكن بغى الغاشير المسيح دين يتعقل ان طون لو طون اضروا دروات لو طون اضروا غوش اذا المسيح يعقل الوقات وسي اي جون باتيس يعقل الوقات إذا يسمى الأمور دقداش ربي يحمل ربي حملت ربي المسيح كتشهد في اللاس إذا سكون نديرون دينيا وإذا كيديروا لنا استخدام الطوث ولاش وثي غلفن كال غروندور كال غلوا هيومان هذه مثلا إذا شويه كيديروا لنا استخدام الطوث ولاش وي غلفن جون باتيست نا حنا الغطاس
المقارنة الشان ما يوقي الشان راه مثلا إن سمعنا ذا تقردان ربي يتقرد ذاك نوان أين قالوا يتقردان نوان يغرفيت يفاث إلا عند ديزيكيليبر دونك ما قال لا جون باتيست يقينا كنين دا شو ربح يتقرد ذاك نوان إن ريان غانيي ولاش دا شو يربح يتقرد ذاك نوان إن ريان غانيي ما الحمل انا ربي غالجا جون باتيست بيسكي يفغي يسل الميار هو يوم دينا بلك ربي يفغي لو ميار هو يوم بلك ربي يفغي لو ميار اي سون ايغليز مي فون دينا لو ميار نربي الا لو ميار بومدان جامي دوكل وكذا يضروا الميار نربي قي كيسنشو قي كيرزق مومي قي كيرزق شيرني يا قي كيسنشو خاطر شي مانيك وزما تسنشو ديماني وزما ضرب ما دور السواعث عندها كيقسم بالبض مذاكيك زما تببض اجريني وفوس يسلش اسني فد ديماني مي يبود الحال ما موقي قاد يشد دونك كما السن يفسن شدن اضارا شدن يمثل حوض الدحوار كيف مدافقه فيها خدمه ما درو حق سوسفه فيها خدمه ما درو حق الجماعه فيها خدمه اتصود دو شوا يا درذا فوس درذا فقا سوفقا دونك قد تستخدم ميداكنينك اما نخسر هذا لافين قد تستخدم ميداكنينك يا الصمي داكنينك يا غاليانا يجي لك سوسفا اكاركيما وكوثا اسمومون لا اتنشوض نصح ياخذنا ليماج بورتي ساكروان كثيرين نحمل ديالنا بورتي مكروا مي مثلا ذا ذاك الصح يستونا باردر والسرحض لينا غادي يتبان البطل تولنيك فاس فاس هي نوز مرة سا ريبوندي زعما تاش متسوعنا عندها زمرة توثض ما نغي نفورسك تشد داخل حكو دينو فرار ستيموناج فري تسدور سيوتا كيجيني سنيت لا فامينيس وميم طون تسناغل فينا ترفا مليح كما صاغا ترقم كما صاغا استخسر الهضور نتا داير فوني غير فاسي تيتا يعني كوزلا غورتا توثا انك ربي غيطفي فاسني دار قومه الحركه قال مو فارك اخي انك تجرب مو فارك يطفن قومه الحركه الناس راح يقصن الناس نو بوج با تحرك لا وتقارشم الناس شاين شغلي وماشي شغلي انك دقيقه وسياق تجي تقار اي بورتون فينا نفرق مي سوسفيت واش جوج جا واحد نص ساعه ترقيم ديال 6 هي تروح يبقى مي داكيس كونفنابلمون مي ديال دان طون ماشي كنا تسبيك يشدن مي كاين ثلاث زوان بما ديك سيمانيك ماشي كاك يبابل سوا نوم سوا ان فام اي سيبورت لو كو جون باتيست يعاش د البطل نورمالمون ان المدني سخمن لا غاردي فرانا خمن لا مارش داكرن اي سيد ربي سوا دي صوب سيد ربي دي مانيير او دي نوتر نا ادينا هيرودوس سي بوركوا يموت هيرودوس سي بلو سامبل نو بوركوا زعما سي ليستوار دو شي ضرن ديال الوقت ثاني المسيح ديال الوقت ثاني يافي فريمون دي كونفلي بوليتيك دي تمورث اسرائيل يافي دي سوليفمون سام سي سوا دي مكابي شي ضرن نقفل دونك لا سوسيتي لا تهنا زين وكورن تشب لا سوسيتي دونك وين بغيتي تسكر سهل الا كيسون اي غير ربي شي على الملكيين سيدنا هيرودوس ناتسم ثمطوط هيرودوس بيش انت اللي تسكرنا البطل ماشي قلنا دول ربي بك امس باطري سدو مارك هذاون اي بورتون احكي اذا الحبس امس باطري دي برا كيتسمونا لا 99% كوين دي تعيشي دي دونيتا كينيا احقير ديال الحبس امس باطريه دي فرا دي فللي ابرن ساق يضا ربي غار ربي ماشي الحق ربي ولا شك نا رباني ذاك سا سي لا ناتور هيومان اللي مذانين لا ولاش دينا ونا قدرا ونصغر زكا مي فاون دينا ربي اللي تو كونترول دو توت شوز خاصمون نفهم انا خاصمون تولي راه تكتينا ربي غير وراويس تكتينا ربي غير مسكيداس ماشي داين بريكليكس بريكوليا اي ساعه دي بلون ربي غير يقصد اثي صوت خاص ما ينون نفهم انا اثي صوت
ما إلا نفهم أم سعد بوين يفهمن يكمل ربي نسيد ربي يسلاي الأمور. سلم ليستوار ليماج بطرس وكذ يوحنا. بطرس وين تشور الانرجي ديم كل مكان الا يزقل مزوالو توجور مزوالو فيف موا مي مد بغنا دي زار السراري اللي داخل بولنا ربي ينسي يوحنا ينس كنا يدين شو يدي قصد السراري ربي نسينا يصودار في القايث إلا فاليو هذه سقسيها ورا سقسيها ولكن نتغيمين ربي يسوع المسيح ولكن نسلم يولنا ربي باسكو نزرع يحوج على ذي نقز شو l'histoire aussi de Marie وقد مارث نيجوك باش تاقي فون دينا ربي يتكونترولي وكل لي زيفينمون غادي زين ماذا ترام يتولي ماذا تفعل يتولي مثلا القرا يتولي مالا الموثق يتولي مالا ما إلا تراف يتولي ما ولا دي سيتواسيون دو غير نقرا صار بني ذاك ما ولا مثلا المثل نقرا صار بني ذاك اكون تسمي كثير تسميها الانجليز بك ني تيليست يكساو مثلا ربي سعر تيليست ابري لا مور ربي اي زاد داكور كيدي ابري لا مور ربي لا ماشي غادي يدير لا يثلاثينو ذا نتي يختارن الكوكوري دراه باسكو فا ادو دي طاغ ربي غدا نتا يقامهن اي جون باتيست باسكو لا حقيق باسكو يخدم يقرا ربي يفدي الناس ديال الحبس اي درا غير تسنت شي وين ذا شو تيدخلن دي الامور يعني هيرودوس تيانا كان شغل ربي pourquoi il s'est mêlé des choses qu'il ne regarde pas ادريني واش كاين من لا فيناليتي تاع الحبس قلها Et va qu'on ouvre Apocalypse chapitre 20. يقلن الجوف ربي غيترجون كارزات مي الجوف ربي لا سيتوياسيون دو جون باتيست يقلن يحصل يقلن يترجو ادح المسيح هذا سفرو تمثالينس مي يديروا حاله جون حاله المسيح هذا يدسلك يجات دين يجات دين قث امام دي جون هناك هيرود يبدا مومون ينسي مطوطيس مطوطيس توقديس مطوطيس ينسي يمكن تضرب أمدي تفكا خاطر لانيفرسير سنين ثنيا 16 سنة نيس باغي تفكر الساقيا أقروهن يوحنا الغطاس قضفسي ما نسميوها كينا ريف أس 3 أس 10 هيرود يسال نوتر شوا نيك باسكو يفكا دوال يتفقوا واليس يشياك زبس قروه يوحنا الغطاس يتفتا بوطيس مي ميم يخدم اين اللي فاتم بوطيس باسكو يتفقوا واليس بيان سور جون باتيست يموت وسند ديال جون باتيست بوينت ثمضرن يضرب البطل عندنا ركاز دار كاز ونص انك هو ذاك يتفهم نطف ولا شويه يشفان ولا شويه يفن يف هيرود يف بطرس يفوق يبقى لنا الوقت اللي نيدس مي كال تريست فيناليتي شحال بوذن ولا سوال لنا نظمع نسرم نعسر من اثنين الناس نواقي ذا مسلك واقي ذا معاون واقي ذا ركاز تقي تمطوث ولا شي مثاليس بي دي جور لوندوما ولا شيت يغلي نغيموت نغيمزل الغور نكوني بيان سور غيقرح سي اون بيرت بور لوم بور لا فام بور لا فامي مي فون دينا سي ربي il n'y a pas de perte je dis قرا chapitre 20 هذا كان سيولي هذا كزا فيرسيني ساعه تدينيا. Puis je vis descendre du ciel un ange qui avait la clé de l'abîme et une grande chaîne dans sa main. ولا غنصوب تسكينيا يون الملك يساك فوسيس تساروت يتفض لو دراغون لو سيربون اونسيون مخنزر من قديم يقلند الشيطان يشدث ازال 1000 سنين. المقصود ماشي ضرب بدا صب ذا الملك من ربي. Et des fois nous avons tendance dans cette même قال الشيطان واش الزمرن ماشي ضرب بدا صب ذا الملك من ربي غير يصب لا قداش ربي يصب. اسكي تفاجنوي اسكي نويدس اسكو لم يان كومبا هذاكي l'autorité que ça a devant l'autorité de Satan.
Tout simplement, يتفتسالو تيلي غتطوش يتفدوني الشمر دي هنا. مقت l'autorité يكفكار بيه المكاكينس. Il le jeta dans l'abîme. Quel pouvoir! هو كيف قال l'abîme؟ الشيطان. هو الشيطان. ولكن qui avait le pouvoir de la mort. ولكن كيسالك نزيكتي سورة تبورت من الموت. تكمل il ferma et c'est là l'entrée au-dessus de lui. إنك يغلق تبورت النجيس. afin qu'il ne séduisait plus les nations وكان يتسحر على الجناس. ألا نكمل 1000 السنين. من بعد اشتقي يبود الحال أزدي سرح يشتنا الوقت داغن. ولا داغن أتصل لترون ويذي كمن سفلا تنفكاس تزمر تتحكمن ولا تروحين بوكاد النير يمزلن في رجال شهادة نسن في رجال المسيح في رجال بوالنا ربيع وكاد النير ونسجدنا إلى بيت ولا تسويراس وكاد النير ونطفرا الماركة فونير نسن ولا كفاس نسن وغندا ثودرث سلطن النقذ المسيح زال 1000 السنين ما وقذ نظني مثن ودولنا راه ثودرث ألما نكمل 1000 السنين أكن يتوكتب تينا مقارن حقو تم زواروث أمان نقبل ذو خص سمحتي لي دونك سامت غور اون عرب اون فرونسي لي فيرسي 1 لما فيرسي لما فيرسي 5 أود يغن سير ميتي أود حيانا مزوار بور راني افيك كريست بوندون 1000 ans وقاذني يمزلن أكوز نشهد نسن يسوع المسيح وقاذني يشفان يوحنا الغطاس وقاذني ومفكار بيغام كان من زوغ وكسوين دي ثقل ذاينس باسكو يوحنا الغطاس يسعى كان قال يمذان النيفان داركاز نفس يناس المسيح مي دي ثقل ذان ربي والسيطرة مكان دانقر ويث الله وكان الناس يتفهم الامور يزمر هذا يفهم كاس كيل فافير ربي غي ولا المخير في المخير سي لاقني يوحنا الغطاس يفهم لها ويفهم لها مي ربي حمليث الو ربي يتفلق القصد اللي يخدم مره يقرو يسبوس كذاني الهان خاص ما يفهم له قداشيس يا ربي تيتوكز مقرو خطر تيدير 40 سنه 50 سنه 60 سنه 70 سنه 100 سنه مي ابري سي بون ابري سي بون إذا شو تنفض ما تربح الدنيا تقيل تروح أكثر وحدي ربي يبغى راس يروح المايور يا ماذا تتوكز مقرو خاطر ربي ولا ثقالا غير هكا يبغى يوحنا الغطاس يدير المايور سور تير يدير المايور او سيال ذا مزوره ودير القاعه وذا مزور كينوان وذ منا غير ثموالينا ضد الباطل يعني الضرر اللي قرا يضرو وثيقبل راه العقل بومدان مي وذ ما ربي الفكتنا ربي غيسان لي بلون ايترنال تي فخير هذي مث يوحنا الغطاس خاطر ذراون هذي مث باسكو ربي هكايس المخير في المخيار د الكينوان من لما كيموت تقبل رمضان خاطر كون تولي الامور ستيكتي بومدان سلانفلونس الدوني تولي الامور لو كان نتج غير لنا ان الحور ان روح قصنا غير في القناع غير لقيت بولنا ادنا في ميم الموت كان يزيد قال بول اني اذا تستقسم الموت يبوض الحور ما يتصاغ في الموت يبوض يتصاغ في الموت ايغا باسكو يعقل مانيس يعقل مكانيس انت اللي قد فيك شهاده انك صافتني تقلدا تون في كيد سي بون ايتي اسوري راسوري يسعت منار الى مور نافي بلو دو بوفوار في الناس ولا هورن الدونيث ولا غيني تيشقانو كي الدنيا تاكين ولا الخصاص ولا اللاز ولا القرات ولا التراب ولا شو يحركنا الايمان صغير باسكو ولا ثقال الامور ولا لا فان دو سا مارش يسيبا ثقاله يمكن يغسل كذا شو توالي يمكن توالي ثقاله سندي ثرصاغ مغلنا يقد كولوسيان 3:1 si réellement nous sommes ressuscités alors que nos regards soient fixés vers le ciel ما إلا الصح قلنا سوق هذه حياة سيال الميتين يبغي الحارث مغلنا تركز سينوان عندك